حبيبي حبيبي حبيبي، واش عبد الله، ça va؟ لاباس. مصباح انا نستنى فيك عبد الله. علاه، خير برك؟ انا عم نخدم. تخدم؟ يا سلام، من وقتاش هاد الخدمة هذه؟ من اليوم، شوف، من اليوم من الخدمة للدار ومن الدار للخدمه، تولي توحش باش تشوفني. واحد ما يزيد يشوف الاخر. نشوفوا مين ذاك. هذه affaire مليحه، بارك الله فيك اللي استنيتني وبشرتني، خاطرش كي نعودوا ما نتلاقاوش بزاف نتوحشوا بعضنا، وكي نتوحشوا بعضنا تنزرع المحبة بيناتنا. واه. Affaire هذه تاع خدمه. Bonne affaire، هيا. الله يعاون. انت مسير ما تهبطش؟ انا non، انا نستنى في ولاد اختي. ايوا، مش كنت هابط؟ بطلت. تبغى نستنى باطل انا. هيا صحة، de toute façon نروح parce que على بالك ال retard وكاع. ما نزيدوش نشوف. لا لا، ما تكسرش راسك. قريب. بالك مين ذاك، ها؟ même من ذاك معليش. مين ذاك، ربي يحفظك، السلام عليكم، صح حبيبي. روح.